البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى تكونوا في صحة جيدة وفي احسن الاحوال وبخير وعلى خير. نسدوا هذا الشرجم من الصداع باش ما تسمعوش الصداع. اليوم جبت لكم البنات، يعني رجعنا للسلسلة ديال الطفل منين غادي يوصل 5 شهور شنو غادي نديرو. منين غيوصل 5 شهور، انا هنا déjà عندي الخضرة مقطعه كما كتشوفوها قطعتها، يعني عندي واحد خيزويه تنقطعوها على هذا الشكل باش دغيا يطيبوا كما كتشوفوا. هذه نسيتها ما قطعتهاش البنات، بحال هذا الشكل خيزويه وحده، حيت ما حد ال bébé كيكبر والماكله يعني كتضعف ليه، حيت راه ما باقيش غتقدو خيزويه صغيرة ولا نص خيزويه. درت خيزويه هنايا كبيرة شوية، وهنايا واحد ال courgette كما كتشوفوها بحال هذا الشكل. درتها دوائر، علاش؟ حيت دوائر دغيا كطيب، اما زعما الا قطعتها هكا صغيرة غطيب قبل خيزو. داكشي علاش درت الخيزو هكا باش يطيب هو وياها نيشان. غندير كلشي البنات يطيب في دقه واحدة. وعندي واحد البطاطيه صغيرة اللي درت هنايا بالنسبة للصوبه ديال ال bébé. يعني هنايا درت ال courgette، درت خيزو، درت هادو، يعني courgette خيزو بطاطا déjà مغسولين وكلشي. انا غنعاود نغسلهم ومن بعد البنات غندير واحد شوي ديال البصله، ضروري من البصله البنات، حيت ال bébé صافي راه بدا تيتعود على الماكلة، يعني خصنا نديرو ليه حتى البصيله. واحد الطريف ديال البصيله اللي غادي ندير، غير طريفه البنات، ماشي سمعوا البصله وصحابكم ما عرفتش شحال، بحال هكا. واحد الطريف نقص من هذا من الفوق شوي بحال هاد الشكل هكا. البصله راه مزيانه لل bébé. ودابا غادي نقدروا اننا نديروا ليهم الزيت، يعني زيت العود. غنديروا واحد القبيصه. نتوما عجبكم انكم السلامة، عجبكم انكم ديروها. نعاود ثاني نشلل الخضرة حيت خواتي طاحت ليا فيها البلاصة اسميتو كما قلت لكم. يعني الزيت نتوما بغيتو انكم ديروها حسب الاختيار، بغيتو ديروها دابا ديروها، ما بغيتوش تقدروا انكم تستغناو عليها حتى تبغيو ديروا طحنوها ومن بعد ديروها. صافي اليوم غنديرو غير بصيله، غدا ان شاء الله نديرو ثاني حاجة اخرى مع الخضرة. اهم حاجة ان ال bébé ياكل لينا الخضرة البنات، يشرب الخضرة. هذه درتها انا لبنتي البارح، حمقاتها عجباتها، شرباتها. donc غنديرها دابا تسلق بلا ملحة البنات، الملحة الا الله يرضي عليكم. المهم غنديرها تسلق، من بعد ما تسلق نخليوها تبرد ونرجعوا باش نطحنوها ان شاء الله. وهنا البنات رجعت معكم بعد ما طابت لينا الخضيره ديالنا ديال ال bébé. دابا غادي نهزو هذه وغادي نطحنوها، يعني البصيله مع خيزو. اهم حاجة نخليو شوية تاع هذا، حيت انا باقي بنتي ما كنعطيهاش بالمعلقه، غنخليو فيه الماء مزيان شوية. دابا غادي نطحنو ونرجع معكم. وهنا بعد ما طحناها الصوبه ديالنا، يعني داك الماء هو هذا، ولكن البنات انا ضروري من الصفية. علاش؟ حيت كيبقاو هادو ما كيدوزوش في هاد، ما كيدوزوش في الرضاعة هاد الخضرة. ممكن نمعسوهم من بعد، غنمعسوهم يعني بمعلقه، نقدر انني نمعسهم على هذا الشكل، على هذا الشكل هكا، حيت déjà هما اصلا طيبين، غير كيبقاو تما باش يدوزو. تقدروا ديروا واحد نص فريميجه البنات، ولكن ديروا كيري، كان احسن انكم ديروا كيري. ما كانش تقدروا ديروا La Vache qui rit هذاك المرفع وصافي. ما عرفتش انايا واش La Vache qui rit كل واحد شنو كيدير، hollandaise وما عرفت كاع هذاك الشيء. المهم تقدروا ديروهم بحال هذا الشكل هنايا، وهنايا تمعسوه بمعلقه، راه كلشي كيهبط وكتكون داكشي صافي البنات بحال هذا الشكل دغيا. يعني ما غنخسروا والو، وليداتنا هما الاهم، والخضره مهمة ليهم بزاف، لا في النمو ديالهم لا في اي حاجة ديالهم. صلاع هذه هنايا، هنا انا كنخويها في قريعه. ها شوفوا الصوبه كي تتولي ديالهم، يعني رائعة. هي مطيشه ما نديروهاش البنات، حيت عرفتوا مطيشه كتحمض لينا كاع حنا اللي كبار، عاد هما مطيشه باقي عليهم الحال. المهم انا بنتي راه قربات تكمل 5 شهور، راه بغات تدخل في السادس، باقي لها واحد. 3 ايام ولا 4 ايام غتدخلي ان شاء الله في السادس. صافي كنسد هاد القريعه، تقدروا هذه تبارك الله كتشربها حتى النص فيها في اليوم، وممكن نديرها لغدا، ممكن تنخويها ونعاود ثاني نعاود عليها، ما عندي ما يدار انايا. اهم حاجة بنتي ندير ليها سميتو نعاودها ليها هانيه، ما كاين حتى مشكل. مالنا الا خدمنا على وليداتنا ماشي مشكل. المهم كما قلت لكم، وكندير ليها هاد الرضاعة، تنشري البنات رضاعه كبيرة. علاش؟ حيت هذه الا درتي فيها خيزو والصوبه كتصفار. ماشي هذه بحال شربات نيت منها هيرنيس، ها هي شربات فيها هيرنيس اللي وريتكم قبيلة. هذا يعني هذه كتصفار، واخا ديري ليها جبير، واخا ما عرفتي شنو ديري ليها تبخيها كتبقى صفرا. داكشي علاش هذه كنخليها ليها غير بحال الهيرنيس الا بغات تشربو ديك الساعة والحليب. وهذه كندير لها فيها الصوبه، كندير القريعه حدايا كنبقى خوي لها ونرضع حتى كتشبع. والسلام عليكم، نشوفكم فيديو جديد، تهلاو فراسكم، السلام عليكم.